السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله هتكلم النهاردة عن الفاكيوم ليك، وقلنا إن هو احتمال من ضمن احتمالات ظهور الكود بي 0171 وبي 0174 سيستم تولين، وهو معناه إن العادم اللي طالع فقير بالبنزين. فإيه هو الفاكيوم ليك وإيه الأسباب اللي تسبب حدوث فاكيوم ليك؟ فهو ده موضوع فيديو النهاردة. الفاكيوم هو الفراغ او هواء الشفط اللي بيتكون في المانيفولد، تمام، نتيجه حركه البساتم الطلوع والنزول بتاعها، فبتشفط الهواء اللي داخل من البوابه. بس انا عندي على الصلانسيه بتبقى البوابه مفتوحه فتحه بسيطه جدا، فبالتالي البساتم شفطت كل الهواء، فبيتكون عندي هواء الشفط في المانيفولد، تمام. ولما ببدا ازود فتحه البوابه، فبالتالي الفاكيوم ده بيبدا يقل. فالظاهرة دي استغليناها ان في عربيات فيها حساس اسمه حساس الماب، حساس المانيفولد. فالحساس ده بيقدر يقيس لي الفاكيوم ده، فينقل المعلومه دي للكمبيوتر، فالكمبيوتر يقدر يحسب الهواء الموجود في المانيفولد، فبالتالي يضخ بنزين من الرشاشات على قد كميه الهواء اللي في المانيفولد، تمام. الفاكيوم عندي هي والعربيه على الصلنسيه بيبقى اعلى قيمه، تمام، لان بتبقى البوابه يا دوبك مفتوحه فتحه بسيطه. كل ما ابدا ادوس على دواسه البنزين والبوابه تفتح، يبدا يدخل هواء، فبالتالي يقل الفاكيوم اللي في المانيفولد. فانا عندي الفاكيوم بيتناسب عكسي مع كميه الهواء، وده فهمه الكمبيوتر، فبناء عليه بيعرف كميه الهواء اللي في المانيفولد. الفاكيوم ده بستغله في كذا حاجه في العربيه، منها اول تطبيق عملي السيرفو بتاع الفرامل، تمام. في خرطوم ما بين السيرفو بتاع الفرامل وما بين المانيفولد، تمام. فانا بستغل الفاكيوم ده انه بيساعدني في الضغط على دواسه الفرامل، تمام. وهنلاحظ لو العربيه مطفيه انا ما عنديش فاكيوم، فبالتالي لما حاجه ادوس على دواسه الفرامل مش هقدر اضغط عليها عشان ما عنديش فاكيوم يساعدني، تمام. لكن لما العربيه تبقى شغاله هيبقى عندي الفاكيوم ده، فهيقدر يساعدني في الضغط على دواسه الفرامل. كمان من ضمن تطبيقات الفاكيوم ده ان في خرطوم هنا، خرطوم واصل بالبلف، اسمه بلف البي سي في، اللي هو بخار الزيت. بخار الزيت باخده بيتشفط من غطاء التكيهات، تمام، وبيدخل لي على المانيفولد عشان يتحرق مع الهواء اللي داخل لغرف الاحتراق، تمام. في بعض السيارات بيبقى مسطرة الرشاشات عليها بلف منظم ضغط البنزين، فكان بيتم التحكم فيه عن طريق الفاكيوم من المانيفولد، بيبقى فيه خرطوم واصل بالمانيفولد. برضو في بعض الموديلات بيبقى فيها بلف اي جي ار، تمام، اللي هو بلف تدوير غازات العادم، فبرضو بيتم التحكم فيه عن طريق الفاكيوم الموجود في المانيفولد. فدي وظائف الفاكيوم. لكن في مشكله عندي ان احيانا الفاكيوم ده بيتسرب من المانيفولد، فبيأثر لي على اداء الموتور. هلاقي في اهتزاز في الموتور، وفي عدم سحب، ولمبه التشيك هتنور عندي، وهلاقي الاكواد بي 0171، وبرضه ممكن يوصل الموضوع لمس فاير. طيب ايه اسباب تسرب الفاكيوم؟ تسرب الفاكيوم معناه ان دخول هواء عن طريق غير شرعي، مش عن طريق البوابه، تمام. هتختلف عندي في العربيات اللي فيها حساس ايرماس، اللي هو بيبقى عند فلتر الهواء هنا، فالحساس ده بيبقى حسب كميه الهواء اللي داخله للموتور وبيبعتها للكمبيوتر. فهنا حصل شرخ في الخرطوم ده، فبالتالي دخل هواء للمكنه مش محسوب، فبالتالي اثر لي على خريطه الهواء والبنزين، وهيطلع لي عادم فقير بالبنزين. في اسباب تانية اللي هو جوان المانيفولد ده متصل بالموتور عن طريق جوان، تمام. فممكن الجوان ده يبقى حصل فيه تسرب، فبالتالي الهواء هيدخل عندي، تمام. وكذلك فرن الشكمان، تمام، بيبقى فيه جوان، فلو حصل فيه تهتك في الجوان ده هيدخل لي هواء لغرفة الحريق مش محسوب، تمام. برضو عندي رقم 3 الرشاشات دي بيبقى عليها اويل سيل، تمام. فلو الاويل سيل ده فيه مشكلة هيدخل لي هواء للمانيفولد او لغرفة الاحتراق، تمام. برضو جوان غطا التكيهات، تمام، ممكن يدخل منه هواء،
تمام. برضو الخراطيم اللي احنا ذكرناها اللي هو خرطوم السيرفو بتاع الفرامل وخرطوم البي سي في فالف، لو في تشقق او قطع فيهم فده هيؤدي الى فاكيوم ليك، دخول هواء للمنفذ. برضو بلف البي سي في فالف لو باظ تمام فهيخلي بخار كتير يدخل لي، تمام، مش محسوب، تمام، فهيعمل لي مشكله. برضو السيرفو بتاع الفرامل لو في مشكله ان هو بايظ فهيدخل لي هواء للمنفذ. وبرضو المنفذ نفسه لو في كسر او في تشقق فبرضو هيدخل لي هواء للمنفذ. وكذلك فرن الشكمان لو في قبل حساس الشكمان شرخ فهيدخل لي هواء فهيسبب لي ان العادم يبقى لين. كل دي اسباب لحدوث الفاكيوم ليك، اللي هو كم من اسبابه ان هيطلع عادم فقير بالبنزين، فده مهم جدا في السيارات، هيأثر لي على اداء الموتور. فده كان شرح سريع على الفاكيوم ليك اللي هو تسرب هواء المنفذ، تسرب هواء للمنفذ. ولازم اهتم لما هيبقى عندي مشكله في العربيه فاكيوم ليك، لازم ابص على كل الاحتمالات اللي انا قلتها دي. وان شاء الله هيبقى لنا فيديو الطرق، في طرق معينه انا ممكن اتبعها عشان اوصل للفاكيوم ليك اللي هو تسرب الهواء ده من فين في المكنه، تمام. وفي دليل عملي لو انا عاوز اعرف يعني ايه فاكيوم ليك، لو انا جيت للخرطوم بتاع البي سي في فالف فكيته وانا مشغل العربيه فهلاقي المكنه عندي فيها اهتزاز وهيحصل مشاكل كتير في المكنه. فده تطبيق عملي على الفاكيوم ليك. وشكرا لكم. لو عجبك الفيديو اشترك في القناة وفعل زر الجرس واعمل لايك.